سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله فيديو جديد وخدمه جديده وملاقيه جديده. المهم تتمل الدروس ديال راندا ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تخدموا هذه غير 2 ضربات. المهم غادي نخدموها وغادي نزوقوها. المهم غير تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وان شاء الله غادي تفهموا. يجي هادشي ساهل، غير دقه دقه حتى تفهموا حتى توصلوا لهذا المستوى. يعني تخدموا هذه 2 ضربات غادي تخدمي بها جليبه ليك وتزوقيها وانت خديتي جلابه انيقه وزوينه وصيفيه، خدمه رقيقه ان شاء الله. غادي نبداو من هنا. نضربوا في الثوب قبل ما نبداو. صلوا على رسول الله عليه الصلاه والسلام ونبداو بسم الله. وما تنساولاش من الاشتراك وليجيم وتفعيل الجرس ان شاء الله بتكون الجديد في الفيديوهات. ضربوا شي على الاخرى. تجاوزنا هاد الضربات كيفاش تضربوا كيفاش ديروا العقده. يعني فهم شي حاجه ترجع للفيديو الاول. المهم نخلو واحد المسافه هنايا كيف خلينا في الضربه الاولى. دابا نديرو 2 ضربات نخلوها شويه اكبر من الاولى. هنا نديرو 2 غرزات. الغرزه الاولى هانتوما كنلوحو الخيط ليه كنديرو غريزه. هاد الشي راه تجاوزناه في الفيديو اللي قبل من هذا. نديرو الغريزه الثانيه. ها هي 2 الغرز. يعني ان شاء الله الفيديو اللي قبل الجاي ماشي القبل الجاي عفوا نوريكم كيفاش تبنوا الغرز. كونوا 3 الغرز 4 كيفاش تبنوا وتخدموا عليهم. المهم ان شاء الله بسم الله توكلنا على الله. هانتوما دابا نبداو نخدموا عليه. هاد 2 غرز غنضربو هنا واحد هانتوما حاولوا تقلبوا هنايا تبان لكم واحد العوينه هي اللي ضربوا على الخيط بحال هكذا الابره. طوروا على الخيط وخرجوها هانتوما عوينه. الغرزه الاولى تخرجوا ثاني في هاد العوينه هي باينه هنا. تقلبوا عليها هي تكون باينه هنا. هي هنا تخرجوا فيها الابره طوروا على الخيط هكذا. هانتوما شوف الثوب على هكذا. ثم غادي تخدموا عليهم هكذا. الا كنت كنسرع ولا كنت كنزرب في الخدمه وفي الهضره قولوا ليا. هانتوما الخيط كيبقى مليوح شي على الاخرى. كنخدموا كامل هاد الخدمه اللي جايين حنا نخدموا كيبقى الخيط مليوح الجهه الاخرى. هانتوما حتى كنضربوا في الثوب بين قلبوا تاني قلبوا الخيط جهه هنايا عندي هكذا. دابا نخدموا عليه ثاني العوينه الاولى هنا نديروا لها غريزه هنا. ها هي الغرزه الاولى هي الغرزه الثانيه. الخيط كيبقى مليوح هنايا حتى كنوصلوا هنايا حتى كنضربوا هنايا تاني في الثوب كيبقى ديما الخيط هاد الجهه هنا. ونزيدو اللوح ودابا هكذا الجهه الاخرى ونخدم تاني هنايا هكذا. نضرب فيه العوينه الثانيه نبقاو طالعين على 2 الغرز بحال هكذا. غادي نكملوا هذه ان شاء الله وندير لكم ديال 3 ضربات حتى هي 3 ضربات نديروا عليها شكيلات ديال راندا 3 ضربات. تقدري تخدمي حتى اللوايه ب3 ضربات. هانتوما ونوريكم كيفاش ديروا عوينه هنا. تخدموا ديروا العوينه عوينه تقدروا تسوقوهم. يعني تقدر الخدمه تجي هابطه بالقدام ديال الجلابه تسوقيها بحال هاد الزواق اللي درناها. تقدري ديري فيها عوينات تسوقي عوينات
بحال هكدا نشلو هاد البياسة نخدم عليها. غنوريكم كيفاش بحال هكدا. شتي هادي زوينة وزوقتها بهاد اللون، حيت انا خدمتها بهاد اللون. ان شاء الله دابا ندير لكم فيديو نوريكم الطريقة كيفاش. المهم اللي بغات الطريقة ديال هاد الخدمة تقولي ليا. هانتوما باقي يلاه غادي ندير الفينيسيون نكملها ندير المصلوح. يعني ان شاء الله غادي نمشيو غير ايطاب باغ ايطاب، يعني دقه بدقه حتى نوصلوا لهاد المرحله ديال نصف الطوق كيفاش تخدميه. ان شاء الله غادي نكمل انا في الخدمه حتى نوصل تقريبا المسافه باش نوريكم كيفاش تزوقوها. غادي نرجع بلاتي انا وصلت لهنا، خدمت هاد المسافه غادي نزوقها ندير لكم ان شاء الله واحد الزواق. هانتوما تاخدوا لون مغاير على 4 شعرات تعقدوه. هاد هنا هاد اللوينه هنايا، هاد الاولى هي تخرجوا من الخيط. هنا ناخدو غير جوج غرزات نخدموا عليهم. هانتوما الاولى والثانيه غنضربوا هنايا، ندخلوا الخيط بالبرا من هنا. هانتوما غنجو للثاني هنا غنضربو هنايا، ناخدو جوج نضربو هنا نخرجو البرا من هنايا بحال هكذا. هنايا نمشيو في هادي نهزو تاني جوج نمشيو على نفس العدد، نمشيو نفس العدد. هانتو ناخدو جوج ثاني نمشيو نفس العدد. هانتوما بحال هكذا. طبعا نجو ثاني نفوتو هنايا 4 ضربات، 1 2 3 4 ونخرجو الابره من هنا لداخل ونهزو جوج هادو تاني نخشو هنايا. هادو ضربو هنايا هي اللون. انا درت الخيط على 4 شعرات، تقدو تدوبلوه. ما غاديش شكل مائلي. هانتو نكمل معاكم نشوف بنفس العدد
ضربنا هنا 4 غرزات، هنا 4 الغرزات، نضربو هنا في اللون ونشدو جوج. كما الشكل النهائي كيف كيجي. دابا نديرو هاد الزواق بشكل جديد. غادي نديرو ناخدو غريزة من هنا، هاد العوينة نخرجو فيها البرا، هاهي غناخدو هاد المرة 3، 1 2 3 نضربو هنا، نعالجو هنايا العوينة هاهي، نمشو شكل هرم، غادي نتنقصو في العوينات، يبقاو عندنا 2. هانتوما هنا تاني يبقى عندنا 1، غادي نخشو هنايا، هانتوما هاهو تشكلينا شكل هرم. هنا غنضربو نخليو 2 غرزات ونضربو هنا في هاد العوينة، ناخدو هنا 3، الأحسن ناخدو زوجي فردي، عدد فردية باش يجي مثلث. هانتوما هنا ناخدو 2 غادي نتنقصو، يبقى لينا هنا 1، يبقى لينا هاد الغرزة، هاد العوين نضربو في العوينات، بقى لينا غرزة وحدة كاينة نخدمو عليها، نضربو في هاد العوينة. هانتوما شتي كيف جا. نتوما غاديين هنا تنكملو تاني هنا، نرجعو نخدمو هنايا تاني نسوقو كلهم مخاير. وحنا كملنا. دابا غادي نعمرو هادو، غناخدو نفس اللون نديرولو المغاير، تعمرو بيه، ديرو نفس الطريقة. هاد المرة نبدا من هنا، نخدم هنا غرزة وحدة وغادي نهبط. هانتو نضرب هنا، نخشي هنا، خيط عديتي يتشنتف، خدمنا الأولى ندوزو للثانية، خشينا هنا، نخرجو هنا، نخرجو في هاد الجهة، هانتوما هنا تاني نخلو 2، نضربو هنا ونخرجو هنا هاد المقابل، دير الفوق، تبقى لينا غرزة وحدة نخدمو عليها، نخرجو الخيط هنا، نخطو هاد الغريزة، نخرجو الخيط
الإبرة من هاد الجهة. هانتو بقاو لينا هنا جوج، نخطوهم تما نخرجو الإبرة منها. بقاو لينا هاد 3 تما نخطوهم، نخرجو الإبرة من هنا. نخطوها تعاود ندوزو دابا لتحت منهم. ندوزو هاد جوج باش نخرجو من هاد الجهة. كنخدم بصبعي من هنا لتحت، نشد بيه الإبرة. من داير يتعمر هانتوما الشكير كي كيبان راه قزوين، خص كانوا الوان باردين ديال الصيف، قعدتو تخدموا بها الجلابه هابطه من الفوق حتى لتحت. كنتمنى الفيديو يكون يعجبكم، وان شاء الله تكون الاستفاده. متنساوناش من اشتراك ولي لايك ولي جي والكومونتير. اللي ما فهم شي حاجه يقولها لي في الكومونتير. متنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. الفيديو القادم ان شاء الله غادي نلوحو تا هو فيه راندا خفيفه حتى هي تخدم قدام جلابه ديال الصيف. خليتكم على خير.